صباح الخير ويا صباح الأجواء الجميلة زي ما انتم شايفين في أول الفيديو. النهاردة كده الجو مطر وادالنا طاقة كده، والصراحة أنا بحب الجو ده قوي. بحب الأجواء كمان بتاعة المطر. يعني أنا مش بحب الشتاء، يعني أنا الصراحة بحب الصيف عن الشتاء. بس أنا بحب الأجواء بتاعة الشتاء، بحب الدنيا تمطر. لكن السقعة نفسها الصراحة ما بحبهاش، لأن أنا ما بستحملش البرد. فطول ما الجو برد تلاقينا مش قادرين نعمل حاجة. يعني في ناس طبعا بتحب الشتاء، يعني بتقولك لما بنقوم كده بنتدفى وتلاقينا بقى يعني جاي لنا نشاط وكده. انا عكس الناس دي خالص. انا الشتاء اول ما بدخل علينا بس الجو يبدأ يبرد كده، بتلاقوني مش قادرة اتحرك من مكاني، وقاعدة بقى بكذا بطانية على السرير والكلام ده كله. فانا الصراحة بحب الصيف عن الشتاء. لكن الاجواء دي بحبها اكيد، يعني بحب المطر وكده. فانا فرحت جدا زي ما وريت لكم كده في اول الفيديو. هي الصراحة يعني الجو كان بدأ يمطر كده على بعد العصر، بس انا حطيت لكم المقطع في الاول علشان يعني تحسوا بالاجواء الحلوة دي. اللي عنده طبعا الدنيا لسه حر ومفيش مطر ولا حاجة يكتب لي في الكومنتات، واللي الدنيا كده مطرت عنده برضو يعني نشوف مين يعني مين زينا كده الجو بدأ يمطر عنده. يلا بقى نبتدي الروتين بتاعنا. انا كنت عاوزه طبعا قايمه من بدري شويه، لان انا الغدا بتاعنا النهارده كان هيبقى يعني حاجات كتير وهتاخد وقت. فكنت هعمل كده محشي كرنب، وهعمل كمان بطه. فانا طلعتها الاول وغسلتها كويس ونقعتها في ملح وليمون ودقيق، وبعد كده غسلتها وقلت اسيبها تتصفى مع نفسها لما اجهز الحشوه بتاعه المحشي. كنت عملت برضو الصلصة بتاعة المحشي وبعمل بقى كل ده على بعضه. ببقى غاسلة الرز وبحط عليه الصلصة، والشبت طبعا كنت عاملاه معاكم مفرزاه في الفيديو اللي فات. فزي ما انتم شايفين بطلع من الفريزر على طول، وبيبقى تحس ان هو بيبقى فريش عادي، لان اصلا يعني ما بقالوش وقت كتير في الفريزر. وكمان بنبقى طبعا منشفينه كويس وكمان مقطعينه، فبيبقى مريح جدا معايا. فقلبت بقى الخلطة دي كلها مع بعض كده، وبحط لها بقى الفلفل والملح والكمون البهارات بتاعتها. وهبدأ بقى ألف كده المحشي ده طبعا كان في الفريزر برضو مفرزاه معايا، وبرضو ما بقالوش كتير، يعني علشان مثلا ان هو طعمه يغير او حاجة. انا بحب جدا الحاجه تكون متفرزه في الفريزر. بتسهل عليا، يعني مثلا بدل ما اجيب بقى كرنب واسلقه وكده، انا بيبقى متقطع معايا جاهز وبيبقى مسلوق جاهز، وفي نفس الوقت كمان الصلصه بتبقى معايا جاهزه، الشبت جاهز. يعني لو هتاخد منك ساعه مش هتلاقي اخدت منك نص ساعه، لان معظم الحاجه موجوده. المهم لفيت بقى كده كام صابع كده وانا واقفه معاكم، ورحت لقعدتي المفضله. بحب اقعد بقى في الركن الهادي بتاعي ده، اشغل الشاشه عندي واشغل الاضاءه اللي هي الهاديه جدا. وبقعد بقى مع نفسي كده، اسمع بقى مسلسل، اسمع حاجه. والصراحه يعني وانت طول ما انت شغاله كده وبتسمعي حاجه بتضيعي وقت، ما بتحسيش بالحاجه اللي انت بتعمليها. لان انا لف المحشي ده يعني كنت متعلماه قريب الصراحه. ف... فانا بغيب، يعني مثلا وانت بتلفي كده بحس ان الوقت طويل قوي والدنيا ما بتعديش. بحس ان يعني برغم ان انا بعمل حله صغيره جدا، لان انا يعتبر انا اللي باكله. فبعمل كده حله صغيره على قدي. تغيير، وبالذات مع البط، يعني انا بحب المحشي مع البط. فبحس بقى ان بياخد مني وقت طويل، فبضطر بقى اخد الحاجه بتاعتي كده واقعد في الصاله اسمع حاجه تسليني لحد ما اخلص الحله دي. مع الوقت بقى طبعا مع الوقت يعني الواحد ايده بتاخد على اللف وكده وبيبقى سريع. بس انا كنت حابه ان انا اتعلمه وان انا اعمله. كانت مامتي هي اللي بتعمله لي الاول، فقلت لا لازم بقى اتعلم كده واعمل يعني الفه. بس طريقته سهله جدا، هو بس المشكله في ان الواحد بيتاخر بس كده عما بيلفه. نيجي بقى هنا يعني كنت لفيت بقى الحلة كده وخلصتها وسبتها بقى على جنب، وقلت اجهز الحشوة بتاعت البطة معايا. هنا فرمت كام بصلاية كده واحط عليهم بقى فلفل اسود وملح، وهقلبهم كده في بعض واحشي بيها البطة. المرتة دي اسمها المرتة كده، بتبقى حلوة جدا في الحشوة بتاعت البطة. ما حبيتش اي حشوات تانية، يعني اي حاجة الصراحة. يعني مثلا في اللي بيحشيها بقى كبد وقوانص ورز وكده، لا انا حبيت اللي هي الحشوة بالبصل احلى بكتير من اي حشوات تانية. فانا بقى بحشيها كده وبشوية بصل برضو، ببدأ ان انا ادعكها كويس علشان برضو تاخد من طعم الفلفل الاسود بقى والبهارات، ويبقى طعمها حلو. ممكن بقى تسيبيها في التتبيلة دي ساعة نص ساعة، لحد لو انت مثلا مجهزاها من بالليل، او لو انت لسه قدامك وقت. لكن انا الصراحة
ولعت على الاكل على طول علشان الواحد بيطلع من الصلاة يتغدى على طول، بالذات يوم الجمعة. لكن في اي يوم تاني عادي براحتي، ممكن نتغدى بعد العصر المغرب، يعني في الايام العادية عادي. فهنا بقى كنت كان عندي بقى شوربة لحمة بعينها في الفريزر عندي علشان بستخدمها للمحشي او اي حاجة عندي محتاجة شوربة، بحطها بيبقى طعمها حلو. فانا الصراحة بقى كنت لسه هستنى لما اخد شوربة البط، فقلت لا هولع عليها بقى واسيبها كده مع نفسها واعمل البط بقى علشان برضو ما غيبش. فهنا بقى قلت اشوحها كده ببصلايه وطماطمايه وشويه فلفل اسود وشويه حبهان، كام فص حبهان كده، وهقلبها بقى واشوحها كده مع بعضها. وكنت حاطه الكاتل ميه بتغلي وهنزل عليها وخلاص. يعني الاكل سهل الصراحه، ويعني هو بياخد وقت معاكي، لكن بعد وقت ما بتحطيه على البوتاجاز خلاص بقى بيبقى. انا ما عملتش معاه اي حاجه تانية ولا خضار ولا اي حاجه، لان طول ما في عاملين محشي مثلا ما بيحتاجش معانا خضار. فهسيبها بقى كده تستوى. هي البطه دي بلدي علشان كده ما حطيتهاش في حله الضغط. يعني انا ببقى احط الصراحه اللحمه والبط في حله الضغط علشان بياخدوا وقت كتير جدا في التسويه، فبستسهل بقى ان انا احطها وما بتاخدش وقت. لكن البطه دي بلدي فالصراحه برضو يعني بتستوى بسرعه، فقلت اولع عليها على حله عاديه خالص. وقلت بقى هنا كنت لما شويه مواعين كده قبلها من بالليل في الغساله، وبرضو ما كانتش اتملت، يعني كام طبق كده على كام كوبايه. فقلت بقى اكمل بيهم النهارده كل المواعين اللي كانت معايا، حطيتها فيها زي ما انتم شايفين. وبرضو ما شغلتهاش، قلت بعد الغدا، لان طبعا مواعين الغدا مش هتبقى كتير، برضو كام طبق كده وخلاص. فكان لسه فيها مكان، فقلت اشغلها بقى بعد الغدا مرة واحدة علشان المطبخ يبقى نظيف ومفيش فيه مواعين. انا مش يوميا بشغلها الصراحة، بس انا يعني معظم الاوقات لو عندي مواعين كتير، او لو انا مش قادرة اغسل مواعين او كده، بجمع فيها بقى المواعين بتاعت مواعين عشاء مثلا ومواعين غدا، لان انا مش بمليها في مرة واحدة، بتقعد ممكن طول اليوم تمليها وممكن تاني يوم كمان. فبلم فيها بقى كل المواعين وبقوم مشغلاها مرة واحدة. وهنا بقى كانت البطة استوت معايا، وكان برضو المحشي كان خلص. فقلت اديلها بقى تحميرة كده في الفرن. الخلطة بتاعت الصلصة دي حلوة قوي، بتديلها لون وبتخلي شكلها ولونها حلو قوي. بجيب معلقة صلصة وعليها شوية زيت، وبحط بقى فلفل اسود وملح، وبقلبهم كده، وبالفرشة بقى ببدأ ان انا يعني اعمل بقى الكفر اللي بره ده كله كده بتاع البطة صلصة، وبدخلها تحت الشواية على طول تاخد لون. وبعد كده برضو يعني بقلبها على الجنب التاني واديلها لون. وكان الاكل جاهز معايا، وده كان الغدا بتاعنا. والمحشي كان طعمه خطير، وكان الاكل الصراحة حلو قوي. وجينا بقى بعد الغدا للمصالح اللي عندنا اللي ما بتخلصش. الشقة معايا الصراحة كانت نظيفة، وانا يعني اليوم اللي الشقة بتبقى فيه نظيفة او ما فيش ورايا حاجات كتير، بعمل بقى حاجات مأجلاها شوية. فالهدوم بقى الشتوي دي كنت مأجلاها الصراحة، يعني كل يوم اقول بقى هرتبهم وكده. زي ما انتوا عارفين ان انا اصلا مش بعين الهدوم الشتوي زي ما هي متعلقة كده، بس بحطها في ضلفة، والهدوم الصيفي في ضلفة. فالدولاب عندي منه ضلفة بايظة كده خالص مش بتتفتح، يعني رخمة كده في الفتح بتاعها. فانا قلت اعين فيها الهدوم الصيفي، وانقل بس في الضلفة اللي هي اللي شغالة معايا عادي احط فيها الهدوم الشتوي. فعملت كده بقى، قلت بقى اعملها كده، وبرضو اطبق الهدوم بتاعت كارما نقلتها في الضلفة دي علشان هي استولت على ضلفتين من الدولاب عندي، هتعرفوا ليه دلوقتي. وقلت برضو اطبق بقى الهدوم الشتوي دي علشان خلاص بقى الجو طالما مطر يبقى خلاص الشتا دخل علينا. بصراحة الخطوات دي بتريحني جدا، يعني انا مش باخد وقت في ترتيب الدولاب، او مش باخد وقت في كل الحاجات دي، لان انا الهدوم عندي اصلا بتبقى متطبقة، بس بيبقى عينها في مكان معين متطبقة، والهدوم بتبقى عندي متعلقة جاهزة، بنقل بس الحاجة من مكانها. هوريكم بقى الضلفتين اللي كارما استولت عليهم، اخدت دول وحطت فيهم الالعاب بتاعتها. بس الصراحه انا اديتهم لها، يعني قلت لها ماشي حطيهم عادي، لان الالعاب دايما سايباهم لي في قلب الاوضه، مش بعرف انضف منهم. باجي بقى انضف اقعد الم وتلاقي الحاجه في كل مكان، واحس كده ان الاوضه مش نظيفه. فقلت بقى الضلفتين دول هيريحوننا من تعب كل يوم. وخلاص بقى ده كان شكل الدولاب. برضو طلعت المفارش الشتوي اللي هتتفرش وظبطت الدنيا. وهنا بقى وصلنا لاخر الفيديو بتاعنا. ما تنسوش يا حلوين الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان كل الفيديوهات الجديده توصل لكم. ومع السلامه.